صباح الانوار، صباح الرزق، صباح الهنا ورضاية ربي والنبي والسميشه من زيتها en direct من انجلترا. صباح الخضار، هذا وين نضنا شوية هاك، لميت الحالة واحد الساعة هكا ملي نضت، لميت الحاله، لميت الحاله. السمش بصح مزينها vitamine D. مرزاق ولدي قال لي عطيني هادو، ها هما les jouets. اش نعطيك؟ No, no, cold, cold. روح ندخل البرد هاكا. بصح السمش باردة. هذا وين نط، راح نديرو هنا، بنتي راح دير حاجه. كيفاش راح نفوتو نهارنا؟ راح تكونوا معايا في الخضار وفي بريطانيا اليوم. ما على باليش، انا en direct من انجلترا. راح نبدا معكم la journée في الفيسبوك. اللي ما عندهاش الفيسبوك تاعي يروح لل bio الفوق فوق فوق في ال bio، كليكو تما نوال UK officiel، يديكم directement الفيسبوك. راح ندير بث مباشر الحين انا وهنا بنتي. على باليش راها دير تخرب، مازال ما تقهويناش. اروحوا للفيسبوك يا جماعه، موت عليكم قانون. I love you.